مستضيفنا، الله يعطيه العافية ابو عزام، ما يقصر صراحة. كملنا معاه سنة الان، سنة كاملة احنا مع ابو عزام، وصار لنا على رياض 12 سنتين حاليا. فاليوم قلنا نبي نسوي شيء special، نبي نعطيكم جوائز للحضور. فعندنا زي ما نقول event صغير بعد في وسط البطولة، حنوزع ارقام، حناخذ نسوي زي سحب، والشباب الفايزين حياخذون الجوائز. وعندي برضو صراحة ابغى شكر خاص اثنين من الشباب عندنا اللي دائما يساعدونا بالاسم، اعطيهم شكر صراحة. عبد الله حسين، اعطوا عبد الله حسين يا شباب. دائما يعطيه العافية معانا، شغال على التصاميم وعلى الشعارات كل شيء. فبس تعال تعال عبد الله. صراحة وين الكاميرا؟ قاعد يصور؟ شيء قديم بس انه واحد من الأخوان والشخص الثاني اللي قاعد ماسك الكاميرا الان، يعطيه العافية عمر، صراحة دائما عمر كان مسافر فترة الماضية عشان كذا ما جاء، بس هو دائما كان يساعدنا في تصوير الفيديوهات والتصوير، الله يعطيه الف عافية صراحة. هذه من رياض سماشر بريك، تفضل. هذه هذه جميلة، فهذه بوكس بريك، تفضل. تفضل يا شباب، كلكم يعني بدونكم احنا صراحة يعني ما نسوي شيء. يعطيكم العافية، دائما حاضرين دائما موجودين، وان شاء الله بعد ما نبدا البطولة بنوزع الارقام مع محمد، حيوزعها على كل الجماعة. عندنا عدد من الجوائز، يعني مو كل الناس حياخذون للاسف، بس في اظن 10 جوائز اعتقد او 12 جائزة حتوزع ب random، احنا بنسوي سحب random. محمد عويد هو دائما محمد عويد، okay؟ طبعا احنا بطولتنا تقريبا اظن singles double elimination، وحنلعب بس 3 اعتقد القوانين كلها نعرفها، عبد العزيز اللي بينادي الاسماء، ومحمد اللي بيسجل النتائج. وفي شيء باقي نقوله ولا؟ نوزع الجوائز قبل التوقيت. قبل التوقيت نوزع الجوائز، يعطيكم العافية يا شباب. طيب عبد الله حسين وعمر فضل على ال screen. شغال screen؟ خالد سليمان وركان. stream شغال. stream شغال. سحب عزام. يزيد مع محمد الراجح. السلام عليكم، حياكم لي رقم كم؟ رقم 20 من رياض سماشر بلس Pro Arena Tournament. ما ادري عن احنا مين بيكون ضد مين. So give me a minute.